الحجية مسويه شلون اكل يرد الروح. خلينا نحط شوية مرق دجاج وروبه وفاصوليا وشوية ملاعيب العيد. يابا يابا، شنو انت يا علوية؟ يابا حار. على الوضعية الا فول. خرب جدك شيفان. مقضيين فقريات. خب كله روح اكيل، اسوي لك شيء، اخذ من فلوس التيك توك، روح اصرف على نفسك، اشتري لك هاي لحم بعجين مصلاوي. والله ما تشبيه. ما ناخذ من مطاعم ولا من شيء. اكل العلوية واقطع. وانا ابد مو مهدد. ايوه. البصل الزين. سلامكم العافية.